جيب الكرسي جيب الكرسي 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 هذا الكنبه لك. لا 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 هذا لا لا الكرسي ذاك افضل. خله شوف عبد الرحمن وين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين والمستمعين الكرام، أهلا وسهلا بكم في نشرة أخبار البزنس في قناة الواقع الفضائية. الخبر الأول: ما زالت المكرونة بالبشاميل أكثر طبق متداول في القرية. تتا ترارا تتا. الخبر الثاني: تم رفع قضية على المتسابق علي الجعيدي من قبل الشاعر عبد الله الرزقي، وذلك لتحريفه لقصيدته صوت المطر عود بذكراك إلى صوت البقر عود بذكراك. تتا ترارا تتا. الخبر الثالث: تم رصد لحد الآن جوالين وما زال البحث جار عن البقية. تتا ترارا تتا. الخبر الرابع: لليوم الخامس على التوالي المتسابق عبد الله الكرعاني يتحلطم ويقول ما واصل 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 لليوم الخامس على التوالي فاصل ونواصل. واصل واصل واصل. الخبر الرابع: لليوم الخامس على التوالي المتسابق عبد الله الكيراني. جاوز جاوز جاوز. جيب آخر واحد جيب آخر واحد. الخبر الخامس: يبدو أن موهبة الإنشاد أصبحت أسهل من شرب الماء، فلم يتبقى إلا موظفين الإعداد القيام بالإنشاد. تتا ترارا تتا. الخبر السادس: المتسابق فيصل العرجاني ما زال يبرر موقفه مع الشايب أبو فهد، ولكن لا حياة لمن تنادي. تتا ترارا تتا. الخبر السابع: تم الاتفاق على تغيير تعريف الشعر من موروث شعبي إلى مكروف شعبي في هذه القرية. تتا ترارا تتا. الخبر الثامن: ما زال الغموض يدور حول مشاركة المتسابق عمر الحامد، ما إذا كانت من أجل المنافسة أم من أجل لخم الجميع. تتا ترارا تتا. الخبر التاسع: سؤال لم نجد له إجابة لحد الآن، كم عمر مسفر برميثة؟ وجميع الإجابات مقبولة. تتا ترارا تتا. الخبر العاشر: الأسماء المتوقع دخولها في القائمة المكملة للتسعة الخارجين بعد خروج الغالي مناحي بن جلبان: الأول عبد الله الروقي، الثاني مبارك الهشامي، الثالث طبعا الصوت اللي أحبه مسلط الجبلي، الرابع عبد الله الفريدي، الخامس سيف المطيري، السادس أورنس عبد العزيز، إضافة إلى المتسابق عبد الله رشيد ومحاتيكم فيصل المطيري. تتا ترارا تتا. نعود للخبر الرابع:
لليوم الخامس على التوالي المتسابق عبد الله الكيرعاني يتحلطم ويقول ما أعطوني فرصتي للحين جعلك تسلم. كان معكم المهدد بالرحيل وما زال فيصل مطيري ودمتم في رعاية الله. حبيبي جنب داك